قدم لاعبو اتحاد العاصمة ودفاع تاجنانت تهانيهم للشعب الجزائري بمناسبة عيد الأضحى المبارك. نقول لهم صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة والهنا إن شاء الله، وما تاكلوش بزاف. إن شاء الله عيد مبروك لكل الأمة المسلمة والعربية والجزائر، وإن شاء الله بربي يعيدوا بالصحة والهنا، وإن شاء الله كل الأمة المسلمة تفرح، وان شاء الله يفرحهم كاع بكبش بكبش ان شاء الله. صحة عيدهم ويعيدوا بصحة لهنا، وان شاء الله كما يقول لك الناس قاعد تشري تعيد تدخل كبش الدراري صغار ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله عيد سعيد لكل الشعب الجزائري، وانتم الاسرة الاعلامية ككل انصار اتحاد العاصمة، كل لاعبين مسيرين واداره الاتحاد. بارك الله.